صلاح الدين الايوبي كردي؟ لا مو كردي. بيقول عظماء اكراد. قال مين عظماء اكراد؟ عظماء اكراد. صلاح الدين الايوبي كردي. صحيح. عدنان بوزو كردي. صحيح. وحطمة مين بدك؟ احمد قوترش كردي، طريف قوترش كردي، رمضان سعيد بوطي كردي، عبد الرحمن الرشي كردي، طلحت حمدي كردي، اكبر شيخ في سوريا كله مين؟ شيخ احمد كفتارو مفتي سوريا، كردي لا مو كردي ولك؟ على كردي لا مو كردي؟ قال مين عظماء اكراد؟ مو بس هدول، اخوي رشيد بوياجي كردي. تعال خيو، تعال خيو، تعال. بلا رمضان سعيد بوطي، بلا طريف قطرش، بلا صلاح الدين ايوبي، بلا مروان شيخو، بلا فاروق بوزو، كله مو كردي. مين احسن واحد لعب كرة قدم في العالم كله؟ مارادونا. كردي. هو مارادونا كردي؟ مارادونا كردي وعندي اثبات. تفضل اشوف. ما بحكي بدون اثبات. منين مارادونا؟ من الارجنتين. مين سمى الارجنتين ارجنتين؟ مين؟ جدي حسه. شلون؟ كان ارض ما له اسم. إيه؟ كان ياخذ تين من عفرين. ايوه. كانوا يقولوا اجى التيم من عفرين، اجى التيم من عفرين، ارجنتين من عفرين، ارجنتين من عفرين، ارجنتين من عفرين، ارجنتين من عفرين. لكن خيو، تعال خيو، تعال خيو، خيو كله مو كردي. هي احسن اثبات. مين اول بني ادم؟ اول بني ادم خلقه خديه سبحانه وتعالى عز وجل رب العالمين، نزله على كرة أرضية قال له بوشر الحياة. سيدنا آدم عليه السلام. كردي. نعم. كردي من كفر جنة داعة أبوي. سيدنا آدم عليه السلام كردي من كفر جنة داعة أبوي وعندي إثبات. ما بحكي هي 700 بني آدم قاعد. خديه حط له عقل ممرر. نعم. سيدنا آدم عليه السلام قبل خديه رب العالمين ما ينزله على كرة أرضية، وين كان؟ بالجنة. كفر بالجنة، نزل على كفر جنة، لكن ليش سموه كفر جنة؟ شغل مخك، شغل مخك، شغل مخك. أول كلمة حكى سيدنا آدم عليه السلام مع أمنا حواء بين لغة؟ كردي، كردي، آدم كردي، بحكي كردي، إيش بحكي لك؟ قال لها بالكردي حواء، لا حواء له، أجد حزك حواء، يعني بحبك يا حواء، وأخذ وعاش هو وحواء في الجبل. كرد، مو كرد، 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 كردي، كردي.